خطره على خطره نبدلو شويه ونسيو حاجه جديده. بغري شوكولا هذا غير سيوه ما غاديش تندموا. الوصفه تاعه سهله بزاف والذوق تاعه ما نحكيلكمش، ويتحضر في 10 دقائق. هذا ما تخلوه يخمر ما والو، تخلطوه وطيبوه في نفس اللحظه. وشوفوا لي اللون تاعه كي شباب ما شاء الله. في الريسيبيون نحطو 2 كيلو تاع سميد رطب ونضيفو عليهم كيلو تاع فرينه، نغربلوها بالطبع ونزيدو نحطو معاهم 2 ملاعق كبار تاع كاكاو نغربلوه حتى هو. راكم تشوفوا لو كان ما غربلناش هاد الكويرات يبقاو لنا في العجينه. نزيدو ملعقه صغيره تاع خميره كيميائيه و3 ملاعق صغار تاع سكر ابيض عادي و2 ملاعق صغار تاني تاع خميره الخبز. نخلطوا النواشف تاعنا اللي حطيناهم مع بعض حتى يتجانسوا لنا. نروحوا نضيفوا عليهم 4 كيلات تاع ما يكون دافي. الكيله اللي عبرنا بها السميد والفرينه هي نعبروا بها الماء. نحطوا معاهم 4 كيلات تاع ماء ولكن يكون دافي ماشي بارد، ونخلطوا كل شيء مع بعض غير بالفوي حتى يوصل لنا للقوام الظاهر في الفيديو. في هذه المرحله نجيبوا البرا ميكسور تاعنا ونبداو نميكسو في الخليط تاعنا. على الاقل نميكسوه واحد ل5 دقائق ولكن ماشي متواصله، نميكسو ونحبسو حفاظا على الميكسور تاعنا. من بعد 5 دقائق بالتخلاط تاع ميكسور نغطوا الخليط تاعنا نخلوه يريح الوقت اللي نوجدوا المقله تاعنا. نحطوا المقله تاعنا تسخن على الاقل واحد 2 ولا 3 دقائق على نار تكون طالعه، يعني تكون نورمال مرتفعه. من بعد قبل ما نحطوا الحبه تاعنا نقصوا لها كاع باش نحطوا الحبه تاعنا طيب في غرضها، يعني الحبه تاعنا طيب على نار قليله باش ما تنحرقناش من تحت. وراكم تشوفوا النتيجه كي دايره ما شاء الله، وصفه ناجحه 100%. اي حتى لهنا نكون وصلنا لافين تاع هاد لا فيديو. ما تنساوش ديروا لنا جيم كومونتير وابوني وبارك الله فيكم.